بسم الله الرحمن الرحيم. هنعرف النهاردة ايه هي افضل طريقة نقدر نعمل بيها create لفيريسون لأي مشهد في الاكستيريور. اول حاجة بنعملها من خلال قائمة create بنضغط على علامة اللايت وبنختار من هنا ان نوعه يكون V-Ray. بنلاقي موجود عندنا هنا V-Ray Sun، بنضغط عليها خلاص هي كده بقت متفعلة. نقدر ساعتها ننشئ الفيري صن في المكان اللي احنا عايزينه. بس السؤال دلوقتي، يا ترى انا هحط الفيري صن فين في المشهد بتاعي ده؟ هحطها في انهي مكان؟ دلوقتي انا عندي المشهد اللي قدامنا ده الكاميرا بتاعته موجودة هنا، تمام؟ طيب هنسأل نفسينا سؤال، هو المفروض الطبيعي والصح إن الشمس بتاعتي هتكون فين؟ أكيد هتكون في مواجهة الواجهة بتاعتي بتاعت المبنى اللي باينة معايا في المشهد اللي هي دي، تمام؟ بالتأكيد عمرنا ما هنحطها في مكان من المكان اللي هو زي ده، أكيد هي هتبقى في الأماكن دي في حدود المكان ده من هنا لهنا، تمام كده؟ طب يا ترى هحطها فين؟ هل أجيب الشمس من هنا ولا أجيبها من هنا زي اتجاه الكاميرا ولا هنا ولا هنا؟ عشان نعرف أنسب مكان أنشئ منه الفيري صن يكون عمودي على اتجاه الكاميرا. يعني أنا دلوقتي اتجاه الكاميرا بتاعي كده، يبقى الفيري صن بتاعي هيبقى عمودي عليه، يبقى جاي من الاتجاه ده. طيب تعالوا بقى كده نعمل الفيري صن. عشان أعمل كرييت الفيري صن لازم أشتغل من على التوب، تمام؟ هنيجي من هنا كده في مكان يكون شبه عمودي على اتجاه الكاميرا وهنضغط ليفت كليك ونستمر في الضغط ونعمل دراج لحد ما نوصل بالتارجت للمكان اللي احنا عايزينه، وبعدين نشيل ايدينا من على الماوس. اول ما بنشيل ايدينا من على الماوس بنلاقيه طلع لنا رسالة بيقول فيها ايه؟ بيقول would you like to automatically add a V-Ray sky environment map؟ هل عايزني احط لك اوتوماتيك كده من عندي V-Ray sky، احط لك سما؟ ده الماكس اللي بيسألني، تمام؟ هقول له طبعا يس. اوكي، هنيجي بعد كده ندخل على الفرونت. دلوقتي الشمس بتاعتنا على الارض محتاجين نرفعها. طيب هنرفعها قد ايه؟ كده ولا كده ولا كده ولا فين بالظبط؟ كل الشمس ما رفعناها لفوق كل ما عرفنا نخرج مشهد يكون في وقت الظهر تقريبا او ما بين الظهر وما بين العصر. انما لو نزلنا بالشمس كده يبقى احنا كده كأننا بنقول ان المشهد بتاعنا ده في وقت الغروب. طيب انا عايزه دلوقتي الوقت بتاعه يكون الشمس بكامل اضاءتها كده وما بين ظهر وعصر كده زي ما قلنا. طيب انا عايزه دلوقتي المشهد بتاعي يكون منور، تمام؟ فاحنا هنيجي هنمسك بعلامه الموف كده نرفع الشمس لفوق شويه. طب هنرفعها لحد ما نوصل لفين؟ انسب ارتفاع مناسب معايا يكون قرص الشمس بتاعي الاشعه بتاعته ده اهي جاية على زاوية 45 مع الجريد بتاعتي مع الأرضية بتاعتي، تمام؟ نقدر بقى احنا نبعدها شوية كمان كده لو عايزين، إنما إن احنا نحافظ على الزاوية دي تكون 45، تمام؟ تعالوا بقى ندخل، احنا كده أنشأنا الفيري صن. طيب خلينا نعمل ريندر قبل ما ندخل على البارامترز بتاعتها، وخلينا نشوف المشهد بتاعنا يا ترى شكله هيبقى عامل ازاي. ده كده المشهد بتاعي بدون ما ادخل على البارامترز بتاعت الفيري صن وبدون ما اغير اي حاجه او اعدل في اي حاجه. ده بناء على الاعدادات الديفولت بتاعتها،
تمام. زي ما احنا شايفين الشادو باينة معانا اهي بشكل كويس، والإضاءة برضو شدة الإضاءة برضو، وادي السما بتاعتنا اهي. طيب خلينا نحتفظ بالصورة، نعمل لها سيف ونطفي ده، وندخل بقى على البارامترز ونشوف ايه هي البارامترز اللي موجودة ونقدر نعمل فيها ايه. اول حاجة عندنا هنا في البارامترز عندنا تشيك بوكس اسمه enable. طبعا ده من اسمه معناه ان احنا لما نيجي نعمله تشيك ده معناه ان احنا بنسمح لتأثير أشعة الشمس انها تظهر على المشهد بتاعنا. ده لو مش معمول له تشيك وجينا نعمل ريندر كده زي ما احنا شايفين قدامنا كده، دي نتيجة ان احنا لغينا التشيك من قدام الانيبل. اصبح ولا كأننا عاملين اي في ري صن بالمرة، كأن مفيش شمس خالص في المشهد. ممكن حد يسأل يقول امال المشهد برضو فيه نسبة اضاءة، الاضاءة دي المفروض ان هي جاية منين؟ وتقريبا كده في زي ظل خفيف، الاضاءة دي اصلا جاية من الفيري سكاي. تمام. طيب تعالوا نطفي ده تاني ونفعل الانيبل ونشوف تاني حاجة في البارامترز. عندي هنا حاجة اسمها intensity multiplier، دي طبعا شدة الإضاءة بتاعة الشمس، والديفولت بتاعها بيكون 1، مش بنلعب فيه ولا بنغيره خالص إلا لما بنعمل ريندر وبنشوف هل هي مناسبة ولا لأ. وفي الغالب مش بنزودها كتير، في الغالب ممكن بنحتاج إن احنا نقللها شوية. تاني حاجة عندنا هنا السايز مالتيبلاير. السايز مالتيبلاير ده اللي هو حجم قرص الشمس، اللي هو ده حجم القرص بتاع الشمس. طيب هو انا لما اغير حجم قرص الشمس ده هيفرق معايا في ايه؟ تعالوا كده نرفع ده كده، الرقم ده اللي رقم مثلا 4، شايفين كبر معايا ازاي؟ وتعالوا كده نعمل ريندر ونشوف يا ترى هيفرق معايا ولا لا. ده كده المشهد بتاعي بعد ما غيرنا السايز مالتيبلاير وخلينا بدل ما هو 1 خليناه 4. طيب من الملاحظ ايه؟ في الأول كده لو بصينا هنحس إن إضاءة الشمس هي والظلال هي، مفيش أي فرق ولا حاجة. طب تعالوا كده نعمل سيف للصورة ونقارن ما بينها وما بين الصورة الأولانية. تعالوا نسمي دي A ودي B. تمام. وتعالوا نقرب كده نعمل زوم. دي الصورة الأولانية لما كان السايز مالتيبلاير 1. تعالوا كده نشوف لما غيرناه ل4 بقى شكله عامل ازاي. واخدين بالكم ايه الاختلاف؟ الاختلاف مش في الإضاءة. يعني أنا لو جيت عند الحتة اللي فيها إضاءة شمس دي الصورة الأولانية، دي الصورة التانية، مفيش أي اختلاف تماما. الاختلاف فين؟ الاختلاف حصل في الشادو. في الصورة الأولانية لما كان السايز مالتيبلاير 1 الشادو بتاعي كان شكله شارب، كان حاد شوية. إنما في الصورة التانية لاحظوا معايا الفرق كده وأنا ماشي كده بالراحة. حصل إيه؟ حصل إن هو بقى بشكل انسيابي شوية، شكله بليري شوية. تمام؟ وده بيديني شكل واقعي أكتر عن إنه يكون شارب. أهو زي ما احنا شايفين باينة جدا هنا أهي، باينة في الجزء ده كده وهو 4 وده كده وهو 1. تمام كده. يبقى هي دي الفكرة بتاعت السايز مالتيبلاير. أقل رقم فيه 1، وكل ما زودنا كل ما كان الشادو بتاعي أخد شكل بليري شوية. بس يستحسن إن احنا ما نزودش عن رقم 4 أو رقم 5، يعني أكتر من كده
يستحسن بلاش نزود. تاني حاجة عندنا هنا حاجة اسمها فلتر كلر، واللون اللي هنا ده بيعتبر لون إضاءة الشمس. طبعا احنا ما بنجيش جنبه ولا بنغيره. كلر مود ده برضو فلتر تبع الإضاءة، برضو ما بنجيش جنبيه ولا بنغيره خالص. في عندي حاجة تانية في البارامترز هنا اسمها سكاي بارامترز وسكاي موديل. في عندي موديل للسكاي، ممكن السكاي تكون كلير، ممكن اوفركاست فيها شوية سحب. تمام. هنا عندي حاجة اسمها جراوند البيدو، وجنبيها كده لون مدي على جراي شوية. اللون ده عبارة عن اللون اللي كانت بادية بيه السماء، التدرج اللوني بتاعها اللي هو ايه. تعالوا كده نشوف اخر صورة. لو بصينا هنا كده هنلاقي السماء بتاعتنا المفروض ان لونها ازرق، هي بادية بلون جراي. تمام. وبعدين فضل يفتح لونه لحد ما بدأ يبقى لونه ازرق. اللون الجراي اللي قدامنا ده هو ده اللي اسمه الجراوند البيدو. هل معنى كده ان انا لو غيرت اللون الجراي ده يتغير؟ لو مثلا خليناه لونه ايه، مثلا نخلي لونه مثلا اصفر مثلا، وجينا كده نعمل ريندر. شايفين هنا بقى باين لونه ايه، اصفر. تمام. ممكن نخلص لحد الحتة دي بس. تمام كده اهي لونه اتغير معانا. نوقف الريندر نرجعه زي ما كان. عندي هنا هوريزونتال اوفست. الهوريزونتال اوفست ده عبارة عن خط الافق، الخط بتاع الافق، الخط اللي باين معايا ده اسمه خط الافق. طبعا ده انا ما اقدرش ان انا اغير فيه لان المفروض ان هو يبان بشكل طبيعي، يبقى احنا الجزئية دي ما بنغيرش فيها خالص. في عندي هنا برضو حاجة تانية اسمها تربيديتي، دي نسبة الغبار الموجودة في الجو. وعندي حاجة هنا اسمها اوزون، دي برضو نسبة الاوزون في الجو. برضو الحاجات دي احنا ما بنغيرهاش اساسا. في هنا عندي بقى في قائمة اوبشنز حاجة اسمها اكسكلود. الاكسكلود دي بنقدر من خلالها ان احنا ممكن نستثني حاجة معينة من اي حاجة موجودة عندي في المشهد، ان اضاءة الشمس تأثر عليها. تمام. يعني مثلا ريكتانجل، نشوف ده اسمه ايه مثلا، وتعالوا كده نلغيه. 0 2 1 ريكتانجل 0 2 1 اهو. لو انا اخترته كده وحطيته هنا وضغطت اوكي، انا استثنيت الكتلة دي كلها بالكامل من ان اضاءة الشمس تأثر عليها. لو انا جيت عملت ريندر دي نتيجة الريندر بعد ما عملت اكسكلود للكتلة بتاعتي. لو انا عملت سيف كده وخليت الصورة بتاعتي ايه وقبلها بي، هبص الاقي ان تأثير الشمس كان المفروض ان هو موجود على كل الكتلة بتاعتي اللي عندي. تمام. على المشهد كله. اصبح دلوقتي موجود على فتحات الشبابيك بس، والكوبستات بتاعة التراسات، والمبنى نفسه الشمس مش مأثرة عليه بالمرة لأنها مش شايفاه. ده بسبب اكسكلود اللي احنا عملناه. ندخل تاني على البارامترز. وتعالوا نرجع دي كده في مكانها ونضغط اوكي. في عندي هنا تشيك بوكس اسمه انفيزبل. انفيزبل يعني معناها حاجة غير مرئية. طب هو ايه اللي مش هيتشاف؟ قرص الشمس، مش الإضاءة بتاعت الشمس. يعني دلوقتي لو أنا عملت عليها تشيك، لو في مثلا كاميرا كانت في المشهد أو قرص الشمس باين من أي جهة في المشهد، احنا ايه بنقفل. بس هو في الأساس زي احنا ما قلنا، احنا عمرنا ما هنحط الكاميرا في وش قرص الشمس لأن ده أساسا غلط. تمام.
عندي هنا حاجة اسمها affect diffuse، دي معناها ان احنا بنسمح للون الإضاءة بتاع الشمس ان هو يأثر على لون الخامات، زي ما احنا شايفين برضو هنا مثلا في الصورة. هنا مثلا حتة على الجزء اللي عليه شمس واضح ان هو بلون مختلف عن الجزء اللي معلهوش شمس، اللي عليه ظل. تمام كده. في برضو عندنا حاجة اسمها affect specular، دي برضو بتسمح لإضاءة الشمس ان هي بتأثر على اي حاجة فيها نسبة لمعان. affect atmosphere بتسمح برضو للأشعة انها تظهر العوامل الجوية، زي برضو الشيك بوكس اللي تحتها برضو cast atmospheric shadows، دي برضو بنفعلها لما بيكون عاملين عوامل جوية في المشهد زي مثلا سحب أو ضباب، زي التربيديتي مثلا، جو فيه غبار أو كده. آخر حاجة عندي في البارامترز حاجة اسمها سامبلينج، فيها حاجات تخص الشادو والفوتون. الشادو بايس دوت اللي هو عبارة عن مقدار الإزاحة بتاع الظل. يعني مثلا الظل اللي بادي من هنا ده، الظل ده بتاع أنهي جزء؟ بتاع الجزء ده. طيب يعني ايه الشادو بايز اللي هو الازاحه دي؟ يعني معناها هل الظل بتاعها هيبتدي من عند اخر نقطه فيها ولا بعدها بشويه؟ طبعا الطبيعي ان هو بيبتدي من اخر نقطه فيها، يبقى برضو الرقم ده احنا مش بنغيره وبنسيبه بالديفولت بتاعه. في عندي حاجه تحت هنا بقى، اخر حاجه اسمها فوتون ايميت راديوس. الفوتون دي عباره عن تيوب كده اللي هي ده اهي. التيوب دي هي دي اللي بتمر فيها الفوتونات الضوئية بتاعة الشمس. بنقدر ان احنا الديفولت بتاعها عبارة عن 0.5، بنقدر ان احنا نكبرها كده نلاقيها كبرت معانا اهي. بس هل بتأثر على المشهد في حاجة؟ لا، هي مش هتأثر على المشهد بتاعنا في اي حاجة خالص، سواء كبرت سواء صغرت مش هتأثر، مش زي حجم قرص الشمس. تمام. امال ايه فايدتها؟ هي بتستخدم بس لما بيكون عندنا اي جزء شفاف موجود في المشهد بتاعنا، مثلا ميه، حمام سباحه، ازاز، بتظهر لنا حاجه اسمها الكاستكس، حاجات كده بتلمع، بيبقى فيه زي اجزاء لامعه كده بتظهر مع الميه، مثلا مع اضاءه الشمس تلاقي حتت مثلا لمعه شويه مع الازاز. تمام. هي دي الفايده بس بتاعتها مش اكتر، فاحنا يفضل ان احنا بنسيبها على الديفولت بتاعها ومش بنغيره. كل البارامترز اللي احنا مرينا عليها دي كلها اتضح في النهاية ان احنا مش بنغير غير حاجة واحدة بس اساسية، وحاجة تانية ممكن نغير فيها وممكن لا. الاساسي اللي بنغير فيه اللي هي السايز مالتيبلاير. يستحسن ان احنا ما نسيبوش على الديفولت واحد علشان الشادو ما يبقاش شارب. تمام. يبقى فيه جزء كده بلير شوية يبان بشكل واقعي. الحاجة التانية اللي احنا نقدر نغير فيها الانتنسيتي مالتيبلاير، بس يستحسن ان احنا ما نزودوش عن الواحد الا اذا كان المشهد محتاج فعلا ان احنا نزوده، لان احنا لو زودنا عن الواحد هنلاقي المشهد بتاعنا الاضاءة بقى فيها حرق. تمام. يعني ده احتمال ان احنا نغيره واحتمال لا. يبقى الحاجة الاساسية اللي بنغير فيها السايز مالتيبلاير بس كده. اهم حاجة بقى في الموضوع كله حاجتين اتنين، فيري سام بتاعتي تكون عمودية على اتجاه الكاميرا، دي نمرة واحد. يكون ارتفاعها زي ما قلنا هنا كده مايل، تكون مايلة بنسبة 45 بالنسبة للجريد بتاعتي. دي النقطة التانية. النقطة التالتة احنا ما بنغيرش غير السايز مالتيبلاي. تمام. دي كده الفيري سام.